أقول لقيتها صدفة وأنا ماشي على درب الحزن تبكي وتتنهد كما يتنهد الطفل الحزين. سألتها عن اسمها، قالت أنا اسمي اليمن والدمع يجرح خدها مثل المطر من كل عين. لكن ما صدقتها وظليت أسأل أنت من؟ قالت أنا اسمي اليمن وأحلف على هذا يمين، أنا اليمن، واسأل علي سيف الملك بن ذي يزن، ولا اسأل التاريخ عني، عن سبأ وعن معين. من غير ما أشعر نزل دمعي وهيجني الشجن، وشعرت أنه شدني لعناقها شوق وحنين. حاولت أخبي دمعتي، حطيت يدي على الوجن، غافلتها لحظة زمن ومسحت أول دمعتين وسألتها ليش البكاء؟ من الذي أبكاك من؟ خلى دموعك يا يمن تجري على الخد الحسين. من الذي أحرق بنار الحقد قلبك والبدن؟ من مزق ثيابك كذا؟ بالله من هذا اللعين اللي تجرأ يلمسك ويشوه الوجه الحسن؟ يا أصل قحطان الأبي، يا نسل عدنان الأمين. قالت أنا يا سائلي جرحين لابناء الوطن، هم أحرقوا قلبي وهم زرعوا بأحشائي الأنين، هم مزقوا ثوبي بعد ما أشعلوا فيني الفتن وحللوا دمعي، وأنا يا سائلي دمعي ثمين، ما عدريت أسمع لمن ولا لمن ولا لمن. الكل يتنازع على عرشي ولا هم عارفين إن التشتت لو سكن فيني مع مر الزمن بايتعب أبناء الوطن كله. مع مر السنين ربيتهم دلعتهم رضعتهم أحلى لبن، واليوم جازوني على فعلي وصاروا عاصين. سمعتها تشكي نزل دمعي على خدي علن، ولا دريت إلا وأنا في حضنها مثل الجنين أبكي وأصرخ في الملأ أمي اليمن أمي اليمن. يكفي شكا يكفي بكى، تبت يداهم ظالمين. مليون في ذلك يا سعيدة، معلنة حبك ولن أرضى بتعذيبك، وهذا وعد ووعد الحر دين، وكلنا أولادك وتحت أمرك ولا منا خون، ومن يهين أمه مؤكد إن ربي له يهين، أنا أحد أبنائها. أنا أحد أبنائها والجرح في قلبي سكن، ضمتني بحضانها وقالت كفاية يا ظنين. رفعت يديها للسماء تدعي إله الكون أن يهدي جميع أبنائها ويخلي القاسي يلين. سبحان ربي قلبها بالحقد ما يوم اشتحن، تدعي لكل أبنائها وهم عليها عاصين. كيف السعيدة أصبحت تمشي على درب الحزن والدمع يجرح خدها مثل المطر من كل عين. الله الله يبكي كل من خلى دموعك يا يمن تبكي وتتنهد كما يتنهد الطفل.